السلام عليكم، صباح الخير لكم كاملين. كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. ديجا 10 الصباح. دونك نقوم بتصحيح الامتحان الجديد الاول اللي حطيته في الجروب فيسبوك اللي بالكم هنا او لاباج فيسبوك. دونك ليكزارسيس كيقول بانه نعتبر الدالة f للمتغير الحقيقي المعرف بما يلي f de x est égal à x plus 2 sur x plus 1 plus ln de la valeur absolue de x plus 1. داكوغ. اول حاجه قال لك حدد لي لو دومين دي ديفينيسيون دي دو اف ديالي. اول حاجه خصنا نعرفوها بانهم لي كونديسيون ديال دي دو اف، يعني كاين اللي كيقول لك كيفاش كنحددوهم، مازال دابا كيعرف كيفاش يحددهم. الوغ كاين فاش كنشوفوا بعض الحاجات اللي كتخلينا نعرفوا دومين دي ديفينيسيون، مثلا انه الالين ديال شي حاجه كيف ما كانت خاص هادشي اللي كاين لداخل لا كونديسيون هي انه داكشي اللي داخل خصو يكون كبر قطعا من زيرو. هذه هي لا كونديسيون. شفت هذه واحد جوج، شفت البسط والمقام. هادشي اللي في المقام خاصو يكون ديفيرون دو زيرو. كانت عندي لا غاسين ديال شي حاجه، هاد الحاجه تكون اكبر من او يساوي زيرو. هنا كاين الفرق بين هذا وهذا. داكوغ. كاين بزاف د الحاجات الوغ كو فاش نشوفو هادو كنمشيو لهم نيشان. باغ اكزومبل انا عشت هاد لا فونكسيون ديالي هي اف دو اكس اكس بلس 2 سور اكس بلس 1 بلس ال. اول حاجه عندي بسط المقام. دونك اول حاجه غنمشي لها هي انني غنقلب على لي كونديسيون. اول كونديسيون ديالي خاصني نقلب بان المقام شنو كيكون ديفيرون دو زيرو. كنجي كنكتب بان اكس بلس 1 اي ديفيرون دو زيرو. كلها قلنا بانها كلها ياك. كنشوفوا الفوق ما عندي حتى شي كونديسيون، ما عندي غاسين، ما عندي الين، ما عندي اكس بو، ما عندي شي حاجه، ما عندي والو. ندوز عندي الالين. عندي الالين. دونك خاصني لا كونديسيون ديالها. شنو هي لا كونديسيون؟ لان داكشي اللي داخل خاصو يكون كبر قطعا من الزيرو. كنجي كنكتب اي يعني هو كنكتب هادشي اللي داخل يعني اكس بلس 1 اكبر قطعا من الزيرو. يعني دو اف x appartenant à R tel que هكا كنكتبو tel que quoi x plus 1 est différent de 0 و او لا اي على حسب. مثلا هذا درناه بالعربيه دونك كنكتب لكم بالعربيه، الاخر كنا كنديرو فرونسي كنا كنكتبو فرونسي. سي بون باش نردو الخواطر. x plus 1 اكبر قطعا من 0 صافي. دونك d de f tel que x plus 1 différent de 0. انا خاصني نخلي غير x، يعني هنا كنحاول نخلي غير x وهنا كنحاول نخلي غير x. الا كان y كنحاول نخلي غير y، الا كان z كنحاول نخلي غير داك الزد ديالي. الوغ شنو هي يعني x ديفيرون دو كوا؟ الواحد كتمشي لهنا هي موان 1 و x اكبر قطعا من موان 1 صافي. دونك انا كنجي كندير هذا اللي ماشي حقيقي ولكن المهم همشي ها ناقص واحد صافي، ها زيرو ها ناقص واحد. مثلا قلنا x est différent de moins 1 c'est-à-dire بانه هنا ما دخلش هاد الواحد، ما دخلش لحد الان داخل من موان لانفيني من موان 1. يعني هادي لا كونديسيون بوحداش كتقول لي يعني انا داخل من موان لانفيني لموان 1 اونيون موان 1 بلس لانفيني. يعني هاد الموان 1 حيدناه غير هاد لا كونديسيون. وقال لك بانه x كبر من ناقص واحد صافي. دونك انا x اكبر من ناقص واحد داخل ديجا هنا صافي. دونك انا عندي دي كونديسيون اللي خاصني نتبعهم. عندي بانها ديفيرون دو موان 1 وكبر من موان 1. دونك شنو كتعطيني؟ بانها الار كامله غتحيد منها غير هاد الموان 1 هادي. يعني انها الدومين ديفينيسيون هي الار كلها، يعني مو لانفيني بلس لانفيني. وتحيد منها شنو؟ غتحيد منها شنو؟ ناقص واحد. اولا كتب دي دو اف وكتب له موان لانفيني موان 1 غنحيدو منها غير موان 1 صافي.
وهكا نكون جاوبتو. السؤال الاول ساهل، شوف شي حاجه اللي هي صعيبه كاع بالمره. دونك ندوزو لا كيسيون نيميرو 2. لا كيسيون نيميرو 2 كتقولنا شنو؟ كتقول لك بملاحظه انه اكس ينتمي دو اف. قالك بان اف دو اكس واش كيبان هادشي؟ اف دو اكس هي اكس بلس 2 بلس اكس بلس 1 ln دو اكس بلس 1 صافي على اكس بلس 1. قالك تحسب ليا لا ليميت في النقطة احسب نهاية اف على اليمين في النقطة 1. نتابعو بأنه موازا، نتابعو بأنه كان قالك احسب نهاية اف في النقطة 1 غتحسبها على اليمين وعلى اليسار، ماشي في جميع الحالات وإنما كان، حيت هنا عندنا موازا على اليمين عندي موازا على اليسار، حيت مفرقين بحال شدينا وقسمنا هذا قسمناه على جوج. دونك انا عندي موازا على اليمين عندي موازا على اليسار صافي. كانوا قالوها لي باش هما جاو قالوك بانه احسب نهايه اف على اليمين، هما جاو وركزوك على اليمين. كاين اللي ما ينتبهش ويمشي يحسب غير موازا وما عندوش الغرض. ولكن لا، فوقاش كتحتاج مثلا الى طحنا في شي كسر في شي حاجه كنقولوا واش هنا غتكون بلس لانفين ولا تكون هنا مولا لانفين، سا ديبون الاشاره واش على اليمين ولا على اليسار. دونك المهم باش ننتبهوا وصافي. دونك هو جا هنا وسهل علينا الحساب وقال لك احسب نهايه اف على اليمين في النقطه موازاه. دونك كيف نديروا لها؟ اول حاجه قلنا باننا فاش كنجيو نكتبوا لا ليميت ياك كنشوف نديروا ليميت دونك x tend vers 1 plus يعني انه على اليمين ديال f de x تيكال لا ليميت دونك x tend vers 1 plus. قلنا شنو كنديرو؟ كنحطو لا فونكسيون، يعني اول حاجه كنحط هاد لا فونكسيون ديالي اللي هي x plus 2 plus x plus 1 ln de x plus 1 على x plus 1 صافي. x plus 1 كتعاود x plus 1 كتعاود. نتابعوا نتوما كتسمعوا لي وانتوما كنتابعوا اكس بلس 1 كتعاود، يعني كاينه شي حاجه غنقدر نخرج منها هاد الاكس بلس 1. نشوفوا قلنا بانه اول حاجه كنديروها هي التعويض صافي. كنقوموا بالتعويض جو بيكسكوزي ناقص 1، يعني سي نورمال حيت حنا حسبينا في ناقص 1 باغيين دابا نحسبوها على اليمين ناقص 1. دونك هنا ناقص 1 ديجا كتبان لكم هنا ونسيها. فوالا دونك شنو غنديرو؟ اول حاجه قلنا بانه ايتاب ماشي ايتاب الخطوه الاولى، يعني ولفنا نكتبو الخطوه الاولى. قلنا بانه ديما اش كنديرو التعويض، كنقومو بالتعويض مباشره. اول حاجه كنديروها هي التعويض. دونك اجي نعوضو عندي اكس هذا غير البغويون يعني الوسط، عندي اكس بلس 2 plus x plus 1 ln de x plus 1 على x plus 1. غنقومو بالتعويض. فوقاش ما شفت الاكس باش غنعوضها بناقص 1، يعني هادي ناقص 1 بلس 2 بلس ناقص 1 بلس 1 الالان ديال ناقص 1 بلس 1. ندير لكم ماشي كي كنديرو للدراري حيت كانوا بزاف اللي كيغلطوا ما كيعرفوش يحسبوا. دونك حنايا هنا اللي كاع لي نيفو، دونك لي نيفو مزيان سي بيان حنا غاديين مزيانين. لي نيفو عادي ولا شويه حنا خدامين معاكم على جميع المستويات بطبيعه الحال. دونك هنايا ناقص 1 بلس 1. شوفوا هنا شنو غنلقى ناقص 1 بلس 2 هي شنو؟ هي 1 بلس ناقص 1 بلس 1 سي 0 في الالين ديالاش موان 1 بلس 1 سي 0 الين دو 0 نيكزيستي با على 0 صافي. دونك حنايا باش نخرجوا من هاد السطح كامل
شنو نقدروا نديرو؟ شنو كنت كنقول لكم قبيله؟ كنت كنقول لكم بانه x بلس 1 كتعاود x بلس 1 x بلس 1. هما ما جاوش وقالوا لنا بانه هاد لا فونكسيون دايره هكا، وجا هنا وحد لكم المقام وعطاها لكم. يعني هنشوفوا دابا في الشاشه بلي انه هنا عندكم لا فونكسيون هاديه جات هاد السؤال وهو اللي وحد لكم المقامات وعطاها لكم. ما يمكنش تكون هكاك عبثا، امبوسيبل. دونك شنو كنشوفوا؟ انا عندي اكس، تراو لك الصبيطه المكتبه شادين كورونا. ايا ما شوفوا معايا، انا شنو عندي؟ بحال نقدو هاد الكاميرا واش كيبان ولا ما اوكي. بون هادشي باين I think باين. شوف انا شنو عندي لين اكس تنفر كوا موان سا صافي، وعندي اف دو اكس هي اكس بلس 2 بلس اكس بلس 1 ln اكس بلس 1 على اكس بلس 1 صافي. شوفوا شنو عندي، الا قلنا بان اكس بلس 1 كتعاود، وهنا عندي اكس بلس 1 بلس 1. الا بغيت نفكك جوج هي واحد زائد واحد. جوبتيان انه عندي اكس بلس واحد بلس واحد هي اكس بلس جوج بلس اكس بلس واحد ln دو اكس بلس 1 على اكس بلس واحد صافي. الا بغيت نلونها غتجيني هنا اكس بلس 1 بلس واحد اكس بلس 1 اكس بلس 1 اكس بلس 1. كيما كنتلونش دونك انا جو بوز كو نضع واحد دي باغ اكزومبل، نضع واحد دي كتساوي ليا هاد الاكس بلس 1 صافي. واحد دي كتساوي لي اكس بلس 1، يعني انه الا كانت الاكس تنفر موان صافي، انا شنو خاص تكون دي نورمالمون تنفر زيرو. وبما ان هذه موان بلس يعني على اليمين، فانني وكنجي وكنديرو بانها كتساوي ليا شنو؟ كتساوي ليا يعني اكس هادي باش عوضناها بالدي، دونك كنديرو ليميت دونك كوا دي تنفر كوا تنفر زيرو بلس هادشي اللي كتبنا، وكنعوض فين ما ناقص اكس بلس 1 كنعوضها بالدي. دونك هنايا هادي هي دي، هنا دي، هادي دي، وهادي دي. دونك شنو كتجيني عوضت اكس بلس 1 بالدي؟ كتجيني هي دي بلس واحد بلس دي ln دو دي على دي. علاش حنا درنا هاد الروينه كامله من الاصل؟ كيف ما قلت لكم داك المره بانه مثلا كتكون عندي الالن، كنمشي للدواء العشيه ديال الالن، كانت عندي ليكسبو كنمشي للدواء العشيه ديال ليكسبو. اي حاجه عندي كنحط الدواء العشيه دي قدامي وكنقول فين كاين الزيرو، واش عندي هاد العدد، واش عندي لافيني، واش عندي وكنحاول نخرج من داك لا فونكسيون اللي عندي الداله العشيه ديال، يعني شي حاجه قريبه للداله العشيه ديال اللي عندي باش نعرف نخرج داك لا ليميت. انا شنو كان عندنا بانه كنعرف بانه في الالين ليميت دونك تي تنفر زيرو بلس ديال تي الين دو تي كتساوي ليا زيرو صافي. يعني انا ما طحتش من السما وقلت لكم غنديرو تغيير متغير، وانما علاش درناه لانني كنعرف بانه ليميت دونك تي تنفر زيرو ديال تي الين دو تي تيكالا زيرو.
انا شفت واحد الحاجه نفسها وبيناتو الين. انا شفت عندي واحد الفورمول فوا الالين ديال شي حاجه، يعني هذه شي حاجه في الالين شي حاجه نفس الحاجه بيناتهم، يعني اكس بلس ان اكس بلس ان. كان خاصني نلقى لها المخرج ديال تي بلس ان باش نخرج. دونك انا ماشي شي وحده شافت نظمها، وانما كنعرف الدواء الاعتيادي اللي قدامي كنحاول نخرج واحد لا فورمول منها. هادشي علاش حطينا هكا. دونك هادي شنو هي؟ هادي سي زيرو، هادي ديال الاعتياديه. داكوغ باينه. دونك ندوزو عندي هنايا ليميت دونك اكس طون موان. دونك شنو غنديرو؟ عندي هادي هي زيرو كنعرفوها، هادي زيرو، هذا واحد. دونك زيرو بلس ان بلس زيرو، دونك سي ان سور زيرو. ياك انا كنعرف بان ال على زيرو، ال هو عدد، هذه قاعده. ال على زيرو هي بلس و موان لانفيني. ال على زيرو هي بلس و موان لانفيني، هذه قاعده انوتي. يعني ديما كنقولها لكم ونعاود كنقولها وكنعاود. دونك ال على زيرو هي بلس و موان لانفيني. دونك هادي زيرو بلس، يعني هي بلس لانفيني. هادشي علاش كتكون فين كتصلح بانه على واش على يمين او على يسار، واش زيرو بلس ولا زيرو موان. في هاد الحالات سواء كتكون عندي هنا لانفيني اولا كتكون عندي زيرو، كنعرف واش زيرو بلس ولا زيرو موان. زيرو بلس كنعطيه بلس لانفيني، زيرو موان كنعطيه موان لانفيني. صافي. دونك دابا عرفنا علاش حنا من الاصل درنا لا ليميت، وعلاش من الاصل درنا هاد التعويض، وعلاش من الاصل درنا هاد اكس بلس ان. دونك اول حاجه خاصكم ديروها في ليميت شنو هي؟ كنجي وكنحط النهايه ديالتي قدامي، ياك كنقوم بالتعويض. اول حاجه ما كيسلكنيش، اش كنقول؟ هاد لا فونكسيون فيها الالين. باغ اكزومبل على هاد لا فونكسيون حندوزو دابا ليكسبونسيون تشوفوا شنو واخا. هاد لا فونكسيون فيها الالين، دونك طونك فيها الالين شنو خاصني ندير ولا شنو نقدر ندير؟ كنجي كنحط الدوال الاعتياديه ديال الالين قدامي. عافاكم حطوا الدوال الاعتياديه ديال الالين. مثلا عندكم فونكسيون ديال الالين، نجي نحط الدوال الاعتياديه ديال الالين قدامي هكا كنشوف فيهم، ونحاول نخرج من داك لا فونكسيون شي شكل من داك الدوال الاعتياديه. باغ اكزومبل هنا عندي انا كنعرف بانه ليميت دونك تي طون زيرو ديال تي ان دو تي كتساوي ليا كوا، كتساوي ليا زيرو. دونك انا فاش شفت هنايا بانه عندي شي حاجه، يعني من الاول الفيديو لا عاودت وعاودتوه تسمعوني كنقول لكم اكس بلس ان اكس بلس ان اكس بلس ان، كنقول لكم راه كتعاود. علاش؟ باش نخليكم تفهموا بانه شي حاجه اللي كتعاود، شي حاجه اللي كاينه. انا كنعرف بانه واحد الميدا اللي جبت وحطيت قدامي الداله الاولى الثانيه الثالثه الرابعه، هادو مثلا هما لي ليميت دونك طيب اكس طون زيرو، ليميت دونك اكس طون بلس لانفيني، ليميت دونك اكس ما عرفت شنو ديال الالين. صافي. كنعرف بانه ليميت دونك اكس طون زيرو بلس ديال اكس الين دو اكس كتساوي لي زيرو. ياك ماشي ضروري تكون اكس، يعني هاد اللي كيكون هذا الداخل شي تخربيقه، يعني ليميت دونك شي اكس طون زيرو شي حاجه ديال شي حاجه الين شي حاجه خاصها تعطيني زيرو، يعني هذا كله كيقول زيرو. صافي. خاصو يكون كامل كيقول زيرو. داكور. باغ اكزومبل كانت عندي انا ليميت دونك اكس طون واحد، وعندي هنايا اكس بلس دو الين دو اكس بلس دو، وهادشي وتقولي بان هادي هي هادي، وتقولي انها كتساوي زيرو. الا سيدي ولا انا اكس طون زيرو، يعني ها هي عندي هادي نفس الحاجه، وعندي هنا زيرو. انا طبقات لي القاعده زيرو. خطا. علاش؟ حيت هذا كله
خصو يكون طونفير زيرو كامل. الا بغينا نحققو هادي تكون طونفير زيرو، خاص الاكس ليميت، خاص الاكس طونفير موان دو، باش يني اكس بلس دو ال دو اكس بلس دو، و الموان دو بلس دو سي زيرو. دونك هادي كنحطها هي تي، و جو بوز كو تي égale à x plus 2 avec كنكتبلو x tend vers moins 2 implique que t tend vers 0 وكنجيو كنحطلو بانه ليميت دونك t tend vers 0 وهذه هي t وهذه هي t ln de t وكنعرف بان هذه 0 وهذه 0. عاد داك الساعات كنقول بانها 0. اما هكا نشوف حاجه كتشبه الحاجه وهنا عندي 0 نقول بانها 0 راه خطأ. دونك عافاكم انتبهوا لهاد الاخطاء. صافي، كنتمنى انكم ما تديروش نفس الاخطاء او ما تعملوش هاد نفس الاخطاء ما ترتكبوهمش في الامتحان الوطني او في الامتحانات العاديه. قالك موراها جيم سؤال جيم. هاد الوقت تاعها يلا صارت الحاجه اللي عندي ما ندير لكم. يلا نحطو هذا قدامنا. دونك هنجي هنا عندي قالك جيم ادرس الدالة اف في معلم متعامد ممنظم بيان سور كو او اي جي. قالك ادرس الدالة اف في معلم متعامد ممنظم او اي جي. سي نورمال اننا ندرسوها في معلم متعامد ممنظم. شنو هي دراسة الدالة؟ شنو كتعني دراسة الدالة؟ دراسة الدالة هو كل ما كيتعلق باش بالتفرع، بالاشتقاق، بالدالة الأصلية، بكلشي مي نورمالمون دراسة الدالة كونسيست انني ندير جدول التغيرات. دراسة الدالة باش كندرسو واحد الدالة كنعرف نقطة الانعطاف، كنعرف التغير ديالها هو انها طالعه هنا هابطه، الممسات، التقاطع، كلشي. مي هنا شنو كيقصدوا دروس الدالة اف؟ يعني هي التغيرات ديالها في الدومين ديفينيسيون، في المجموعه التعريف ديالها، فوقاش كتطلع، فوقاش كتهبط، فوقاش كتكحس، فوقاش سي بون، فوقاش كتكون هكا ديكروسونس، فوقاش كتكون كرواسون، فوقاش كتبقى غير كرواسون. يعني انه شنو كنديرو جدول التغيرات. خاصني نخرج جدول التغيرات. هذا هو الهدف وراء السؤال من التالي. داكوغ، دونك هذا هو الهدف من وراء السؤال. احنا شنو لقينا بانه ليميت دونك x tend vers moins 1 plus de f de x égale à plus l'infini. هادي حسبناها صافي. ليميت في بلس لانفيني يعني انا اجدول التغيرات ديالي عندي هنا x moins l'infini plus l'infini moins 1 حيت انا الدومين ديفينيسيون غادي نحطو قدامي اللي هو moins l'infini moins 1 union moins 1 plus l'infini. الموان ما داخلاش دونك كنحيدها، الخط خصو يكون مستقيم كنعتبر صافي. انا الموان ما داخلاش، كنحط موان انفيني موان بلس انفيني بكل بساطه. شنو كيكون الثاني؟ عندي هنا موان انفيني، عندي هنا بلس انفيني. انا كنعرف في موان انفيني هي هادي نديرلها هكا. هنا كتكون عندي اف بريم اكس وهنا كتكون عندي اف دو اكس. حنا جايين بلي زيتاب داكوغ. حنا عندي ليميتون اكس انفير موان 1 بلس يعني على اليمين هنا
كتعطيني بلوس لانفيني، كنجي كنكتبها هنا، كانت موالفين كنكتبها هنا. دونك هنا الناس اللي ما كيعرفوش هنا فهاد النقيطات اللي هما هادو كنكتبوا لا ليميت. شحال لقيت في لا ليميت، بزاف ما كيعرفوش شنو كنكتب في هاد البلاصه وشنو ما خاصنيش نكتب، شنو خاصني نكتب هنا وشنو ما خاصنيش نكتب. دونك باش تعرفوا بانه هنا كنكتبوا لي ليميت اللي لقينا. باغ اكزومبل كنت لقيت في موان عدد غنحطو، غنلقى في موان مثلا موان لانفيني غنكتبها هنا لتحت، ما غنكتبهاش الفوق. فهمتوا؟ يعني في هاد النقيطات اللي ما خاصكم ديروهم دابا انا كنشرح لكم بانه هنا كنديروا لي ليميت شحال كيعطيوني. دونك هنايا عندي اول ليميت هي بلس لانفيني، كنحطها عادي صافي، غتبقى لي ليميت في موان لانفيني وتبقى لي ليميت بلس لانفيني. دونك انا عندي ليميت في بلس لانفيني، عندي لا فونكسيون ديالتي هي شحال x بلس 2 sur x plus 1 plus ln x plus 1. دونك سي نورمال ليميت في بلس لانفيني شحال تعطيني ليميت في موان لانفيني، وهنا تكون عندي واحد الصفر حيت كينعدم ليا. دونك ليميت في موان لانفيني x x واحد بلس موان لانفيني هادي ln دو موان لانفيني هنا موان بلس سي بلس لانفيني. دونك هذا تعطيني بلس لانفيني هنا، بلس لانفيني نكتبها هنا. نشوف بلي هنا الليميت ديال زيرو بلس دو سي دو، جوج على واحد سي دو بلس الان جوج بلس واحد هي الان دو تروا، يعني هي دو بلس الان دو تروا هي دو فيرغيل. نشوف الان دو ان، هادي الان دو ان سي زيرو، دونك هادي هي جوج، هاي بلس لانفيني عدد واحد بلس لانفيني سي بلس لانفيني غتكون الفوق، موان سان سي موان لانفيني بيان سور حيت نازله. دونك شنو هادشي، علاش انا درت هادشي؟ دابا انا حسبت غير ليميت، نتوما كيفاش تحسبوا؟ يعني طريقه تفكيركم. انا حيت عارفه حسبت لي ليميت، نتوما شنو كنديروا؟ ستيب نمبر 1 يعني اول خطوه كنحسب ليميت في x تنفير بلس لانفيني f دو x والليميت دونك x تنفير موان لانفيني دو f دو x. هتحسبوا في موان لانفيني هتلقاوها هي بلس لانفيني، هتحسبوا بلس لانفيني هتلقاوها هي بلس لانفيني نفسها. عندي انا f بريم دو x ديكال x sur x plus 1 au carré، هذه f بريم ديالي. يعني الا جيتو درتو البريم عندي f دو x هي x plus 2 على x plus 1 plus ln دو x plus 1. البريم ديالها يعني البريم ديال هادشي كامل، يعني هذه بريم هي x plus 2 على x plus 1 بريم plus ln دو x plus 1 بريم. وغتطبقوا على هذه القاعده ديال u sur v كلشي بريم، غتعتبروا بان هذه هي u وهذه هي v، وتطبقوا عليها هي u بريم في v موان v بريم في u على v او كاري، وتخرجوا عاوتاني القاعده هذه وتخرج لكم هي هذه. دونك بلا ما نحاول حتى راني 5 الصباح وانا كنعاود في الفيديو هذه. تحدثنا في الفيديو نسيت فاش بديت 7:30 بين ما كيتمسح الفيديو كنحطو في باسي ولا نعاود الفيديو واحد اخر عييت بهضره. المهم اف دو اكس الحمد لله، اف دو اكس راه باينه كيفاش تخرج اف بريم بلوتو صافي. وهنا كتجيني بانه فاش كنجيو نديرو اكس بلس 1 اي ديفيرون دو 0
خاصة انا ما تكونش كتساوي ليا زيرو. دونك انا كان عندي واحد النقطة هي زيرو. دونك انا عندي شنو؟ عندي اف بريم بوزيتيف. دونك عكس اشارة من هنا، ها هي اشارة عكس الاشارة. باينه واضحه، ماشي حاجه اللي صعيبه. دونك هنا كتجيني ديك كرواسون، هادي كتجيني ديك كرواسون، كتجيني كرواسون وباينه سي نورمال انها بلس انفيني موان انفيني بلس انفيني دو حاجه اللي باينه وواضحه. تما بقات عندي زيد نهضر. يلا دابا شنو خاصنا نديرو؟ نقلبوا على نقطه الانعطاف، نقلبوا على نقطه الانعطاف. يعني دراسه الداله كونسيست انني عرفت التغيرات ديالها، طالعه هابطه كيفاش دايره، وخاصني نعرف نقطه الانعطاف واش فيها شي نقطه انعطاف، واش كاينه شي حاجه عافي. دونك نشوف واش كاينه نقطه الانعطاف. باش كنعرفوا نقطه الانعطاف؟ نقطه الانعطاف كنعرفوها بالاف سكوند دو اكس. دونك الاف بريم كتعطيني الطابلو دو فارياسيون كيفاش واش هابطه طالعه. الاف سكوند كتقول لي بلي عندك واحد نقطه الانعطاف، يعني واش كي عند واحد البلاصه كيدور فيها. التليفون 5% اكسكيوز كتمنى انكم تكون بانت لكم، يعني انه اف بريم كتكون شوف واش كيتجاهلوا تشارج. دونك قلنا بانه اف بريم كتوريني اف بريم كتوريني فوكي صافي دابا كيتشارج، سمحولي. المهم قلنا بانه اف بريم كتوريني جدول التغيرات، كتعطيني كيفاش انه كتغير داك الداله. يعني اف بريم كيفاش كيتغير، ونقاط الانعطاف كتعطيها لي اف سكوند. دونك هادو دخلهم لدماغكم. دونك اف بريم عندي هي اكس على اكس بلس 1 او كاري. اف سكوند دو اكس يعني هادي اف بريم اللي هي اكس على اكس بلس 1 او كاري بريم كلها. الا درتو لها البريم هادشي يكون يعني هادي يعني نفسها تطبق العلاقه. يعني او بريم هي واحد في في يعني اكس بلس 1 او كاري موان في بريم هادي كلها او بريم في الهادي على هادي في 4 تخرجوها عادي كتجيكم في التالي واحد ناقص اكس على اكس بلس 1 او كاري. دونك هنوقف الفيديو هنا. هذا نرتاح 10 دقائق ونولي نصور لكم كيفاش درنا الاف بي سكوند ونديرو نقطة الانعطاف ونشرح لكم اكثر بنفسية اكثر وصافي. راه دابا ما قداش.